على الأزهر. الله أكبر. يا شباب بقى النقطتين اللي فاضلين معايا، قلت لك لازم التجويد، وده طبعا خاص بالامتحان الشفوي، وتحسين الصوت. هتقول لي طبعا انا ما اعرفش اي حاجه في التجويد، قلت لك وتحسين الصوت برضه هتقول لي صوتي مش حلو. طيب ركز معايا، التجويد يا سيدي وتحسين الصوت عشان خاطر تاخد الاثنين مع بعض لازم تتابع وتسمع كتير. وانا انصحك تتابع سيدنا الشيخ المنشاوي رحمه الله تبارك وتعالى عليه، او تسمع الشيخ الحصري. يعني انا انصحك تسمع الناس دي، الشيخ عبد الباسط، الناس القدام. لكن الشيخ المنشاوي هيديك صوت ان شاء الله كويس، تحاول تقلد تمام كده وتسمعه كتير، ان شاء الله صوتك هيتحسن والتجويد بتاعك هيتحسن. طيب بص يا سيدي، التجويد انا هركز لك بس على الاحكام الظاهره، ركز معايا كده الله يكرمك. هتكلم معاك بس على بعض الاحكام الظاهره. يعني مثلا عندي هقول لك احكام النون، مش هديك نظري، هديك عملي على طول. احكام النون الساكنه، احكام الميم، تمام، احكام المدود. ركز كده في 5 دقايق ان شاء الله هنجيب لك الموضوع ده كله. النون، الميم، المدود، القلقله، ماشي. بس سيبك بقى من بقيه الاحكام، يعني لما ربنا ييسر عليك ويفتح عليك ان شاء الله تبقى تتعلم الاحكام كويس وتدرسها كويس. انا بتكلم عن اللي هو ما يعرفش اي حاجه في التجويد. تمام. ونصيحتي لك ابدا من دلوقتي احفظ على ايد شيخ متقن يعلمك ويحفظك كويس. احكام النون يا سيدي وركز معايا. معظم الاحكام الموجوده في النون في المصحف هي اخفاء. ماشي؟ زي مثلا وان كنتم في ريب. تمام؟ اي نون تقابلك في المصحف ما عليهاش حاجه اخفيها. وان كنتم بخفي ازاي؟ بجيب نص نون كده اهو. ان ما بقولش ان، لا، ان كنتم. تمام. عندك النون اللي هتلاقي عليها ميم كده اهو، هاتها بطبيعه حالك. ماشي؟ ميم، بدل ما تنطق النون انطق الميم، وده بسميه اقلاب. شوف اهو، من بعد الانبياء، بجيبها واغني فيها شويه. تمام؟ ساعات بتجيلي نون ما عليهاش حاجه مع الياء والواو، اهي دي بقى بسميها ادغام بايه؟ ادغام بغنه. شوف، فمن يعمل، هتقول لي ما اعرفش، اقول لك اتدرب وحاول تتدرب. نون تقابلك مع الياء، النون ما عليهاش حاجه، اقول لك فمن يعمل مثقال، ونفس الكلام بطبقه على التنوين. طيب احكام الميم سهله جدا يعني. انا بس يهمني تعرف ايه ميم زائد باء. تمام؟ ميم زائد باء يديني اخفاء اهو، وما هم بمؤمنين اهو، ميم وباء بدي اخفاء بعمل فيها غنه وخلاص، باء بنطقهم زي ما هم واعمل غنه. شوف، وما هم اهو، جبت الميم بس الغنه فيها وخلاص. تمام كده؟ تمام. ولو ما عرفتش مش اشكال، بس ركز عشان تجيب احكام، بعض احكام التجويد يعني الظاهره اقرا براحتك خالص. اقرا براحتك، مش معنى تقرا براحتك انك تقعد تمطط في الحروف وكده، لا، اقرا براحتك، والنون والميم اللي تقابلك تحاول لو فيها اي حكم تحاول تبينه. هديك كمان حكم ماشي برضه من الاحكام الظاهره اللي بيظبط التلاوه شويه ويجملها، النون او الميم المشددتين. لو لقيت اي ميم او نون عليها شده قدامك في المصحف بقف واغن فيها شويه. شوف، قل اعوذ برب الناس. شوف، برب الناس ولكم ما كسبتم، ميم مشدده على طول. تمام كده؟ تمام. القلقله تطب جلد، 5 حروف هتلاقيك حافظهم، وطبعا دي عند السكون بس. اهو شوف، قل اعوذ برب الفلق، شفت؟ هي دي القلقله. تمام كده؟ تمام. المد بقى، هديك المد على السريع كده. انا طبعا بديك بعض القشور عن التجويد. تمام؟ ده اللي هو مش عارف حاجه خالص في التجويد، فممكن يبدا يدرب نفسه في خلال الشهر دوت، الدنيا يعني تظبط معاه شويه. احكام المد يا سيدي، بص، مش هقول لك انواع المد والمش عارف والحاجات، لا، هقول لك لما تلاقي علامه المد ده في المصحف تمد. تمام كده؟ يعني مثلا كلمه السماء اهو، ركز معايا اهو، ما اقولش السماء، لا، السماء بطول شويه فيها. تمام كده؟ يبقى اول ما تلاقي العلامه ده في المصحف امد فيها. تمام؟ طب امد قد ايه؟ يا سيدي مد كله 4.
مد كل اللي قبلك 4 ما عدا لو لقيت بعد حرف المد حرف مشدد همده 6 حركات. بس كده؟ بس كده. اديني امثله. هقول لك مثلا انا انزلناه اهو 4 حركات. تمام؟ الملائكه اهو، الملائكه اهو 4 حركات. طيب الضالين، ايوه ديت ايه؟ 6 ليه؟ لان حرف اللام مشدد. هتقول لي طب وانا هاخد بالي مشدد ولا مش مشدد؟ حاول على قد ما تقدر تمد 4 حركات، واذا قابلك حرف مشدد مد فيه ايه؟ مد 6 حركات. تمام؟ تمام. فاضل لي كمان نقطه هكلمك فيها، خلاص، اللي هي الحروف المقطعه في بدايه الصور. بداية الصور بقسمها عندي 4 أقسام على طول كده واحفظهم كويس. ركز معايا. أول حاجة قسم لا يمد أصلا، ما فيهوش مد، ألف. تمام كده؟ حرف بقول له ألف. تمام؟ قسم يمد حركتين اللي هو حي طهور، 5 حروف قدامهم، الحاء، الياء، الطاء، الهاء، الراء. تمام كده؟ بقول حاء، حاميم، حاء بس، مش حاء لا. تمام؟ وركز معايا، الحاء، الياء، الطاء، الهاء، الراء. تمام كده؟ كلهم بشيل الهمزه اللي فيهم. يعني ما اقولش الف لام راء، خطا. الف لام راء بس. يبقى حاء، ياء، طاء. شوف، ياسين، طه. تمام؟ اهو طاء ها، ما اقولش طا ها لا، بشيل الهمزات اللي فيها. بعد كده قسم يمد ايه؟ 6 حركات اللي هو سنقص لكم. سنقص لكم. الحروف اللي قدام دي، السين 6 حركات، النون 6 حركات، القاف 6 حركات. اقول كده قاف والقرآن المجيد، وهكذا. تمام كده؟ تمام. وعندي قسم يمد 6 أو 4 أو 6 حركات اللي هو حرف الإيه؟ العين. مش هدخلك في تفاصيل ليه 4 وليه 6 والكلام ده، لكن تعرفهم كده. هديك مثالين على السريع كده عشان تظبط أمورك. لو مثلا عندي ألف لام ميم، الألف لا يمد، اللام 6 حركات، الميم 6 حركات، وعندي إن في غنة في النص. تمام كده؟ ألف لام ميم. تمام؟ تمام. كاف هاء عين صاد. طبعا انت لو عايز تتعلم وتتدرب قلت لك روح على شيخ متقن هيدربك وهيعلمك كويس جدا، وتابع فيديوهات يعني مطوله عن التجويد، لان اللي انا بقوله دوت قشور، يعني حاجات خفيفه جدا. طيب الكاف 6، الهاء 2، الياء 2، العين 4 أو 6، الصاد 6 حركات. بنطقها ازاي؟ اهو كاف ها يا عين صاد. تمام؟ والعين بنطقها عين اهو، بمد في الياء اقول عين، مش عين ولا عين ولا الكلام ده، لا عين كده. تمام؟ تمام. فاضل لي طبعا ال3 حروف اللي عمرنا ما اشتغلنا عليهم كويس المصريين، اللي هو حرف الذال والثاء والظاء، اللي هم الحروف اللثويه اللي بطلع فيهم ايه؟ اللي بطلع فيهم لسان. وطبعا لو هتتلخبط وهتطلع لسانك في كل حاجه لا، خليك زي ما انت. لكن لو دربت نفسك مثلا ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. تمام كده؟ اهو ذلك. انما ما تجيش على انزل وتقول لي انزل، خطا. تمام؟ اهو الذال الثاء الظاء. تمام؟ اقول انزل. درب نفسك، اسمع كتير، اسمع الشيخ المنشاوي والشيخ الحصري كتير جدا. تمام؟ وانت رايح وانت جاي ان شاء الله امورك تظبط في التجويد، ان شاء الله تلاوتك تبقى كويسه. حاول تحفظ وتتدرب كتير قوي. ما تنساش ان تخلي حفظ القران هدف من اهداف حياتك. ان شاء الله ربنا يكرمك وان شاء الله تجيب درجه كويسه. نشوفكم على خير ان شاء الله في الفيديوهات الجايه.